وجوده في الجانب العربي الأفريقي. يلا تفضل تفضل ضلعي، تفضل سريع سريع سريع. حبيبي. سريع. طه شلون اخوي؟ تفضل استريح. شلون اخوي طه؟ شلون صارت؟ شو اخبارك؟ شو انت تدرس؟ ايوه. عافية طه اخوي، اقرا وارفع راسنا، ما لك دخل شوية صديقي، بس عندي موضوع وياه، ما لك دخل بينا، كمل دراستك. اي اخوي. اخوي هاي الفلوس تطلبني اياهن وبعدها هي. خير ان شاء الله. اخوك ليش ما ناخذه ويانا؟ وين راح تاخذه؟ شوية غير الجو، خاف تعبان من القراية، 5 دقائق وراجع بيتي. خليه يروح وياك تمام، بس دير بالك عليه، لا نرجيله ولا اي شيء، ترى لا، لا. خاف عليه، واهم شيء دراسته حتى يرجع يكمل دراسته. 5 دقائق وراجع بيتي. تمام يلا روح توكل على الله، ترجع يقرا. بس على قد حتى ترجع تقرا. تمام يلا روح توكل على الله. ان شاء الله. بقول لك طه، تمام دخن قوي. الحمد لله ما صار لي هاي السوالف ولا ادخن. جربها طيبة، استوى نزلتها. أعتذر والله. لا لا طيبة طيبة، بيناتنا شباب يا معود، اخوك ما يدري بيناتنا. ما صار. اخوك ما يدري، اخوك ما يدري، يلا يلا. انا بعمري ما ادخن. بيناتنا بيناتنا شباب، ايش بيك؟ بيناتنا شباب، اخوك ما يدري، ما ادري، بيناتنا ما قلنا ما قلنا ما قلنا، يلا يلا ما قلنا، يلا يلا دخل. والله دخل. ما اعتذر، قلنا ما اخوك، ما قلنا اخوك، يلا ايش فيك؟ يلا يا معود بيناتنا، ما قلنا ما قلنا يا معود، هو دزك في ايدي. يلا يلا يلا، طيبة طيبة. ايش فيك؟ طيبة ترى. والله اسف ما اقدر ادخن. طيبة طيبة والله، بس والله اخوي ما يقبل ولا بس ابوي. نفس نفس، طيب طيبة والله بيناتنا. ما صار. اخوك ما يدري، اخوك ما يدري، يلا يلا ما قلنا ما قلنا، يلا يلا بسرعة، يلا ما يدري ما يدري، يلا دخل، ما يدري ايش فيك، ما قلنا دخن دخن، ما عليك دخل. طيبة طيبة، يلا دخن دخن، اقول لك يلا خلينا نقوم بعد اخوك ينتظرني، لان قلت له 5 دقائق خاف نتاخر. عاد والله اثبتني. غير ما انا اجيبك، يلا قوم. خل ادخن بعد. قوم غير ما انا اجيبك، يلا انا اجيبك، يلا يلا.